بنتي تبقى معاهم كيف غتندموا. الله يرضى عليك، انا سميت عليكم السلام. كلنا ام زهره، كلنا ام زهره. ما تبكيش امي زهره، ما تبكيش. ها انت شوف زهره مسكينه كيفاش، ما تبكيش امي زهره، ربي كبير. والتضامن معاك ام زهره، حنا متضامنين معاك كاملين امي زهره العزيزة. لا كنعقلوا عليك ملي كنتي مع البدوية، ملي بديتي كنتي كديري المحتوى البدوي وكديري لنا الكحول وكديري الوصفات البديه، ما شاء الله كنا متبعين المحتوى ديالك، لكن مع الاسف هذه واحد السيدة اللي نصبات عليك، بالملقبه بالبدويه، وصورت معاها وصيفطوا لها الناس واقيلا شي فلوس ولا شي حاجة الله اعلم، وما بغاش تعطيهم لها. تكلم اختي على فمك. شي اول مرة قلت لها عافاك ما عاونيني على وليداتي، ماشي تعاونيني على وليداتي. شوف اخوتي النصب والاحتيال اللي تعرضت عليه هذه السيدة هذه، اللي عندها الابناء ذوي الاحتياجات الخاصة. علي صوتك باش يسمعوك الناس. اختي ما عندي لا دار لا والو، من قلت لها اختي راه ما عندي الدار، ولكن بانينا لي على المحسنين هما اللي بناو لي الدار. من بعد بقات بشرى القدوري تتعاور تقول لها عافاك راه عندها وليدات معاقين، الا ما عاوني على وليداتها راه شفتهم مباشرة. قالت لها اختي لا، قالت لها لا، هاد الماركة ما تبقايش تعيط توريها لي كاع، انا القناة ديالي ما بغاش نوسخها بالولاد المعاقين. وتوسخها في دار فمها وفي دار في اعراض دمها. عزيز الله يخلي لك وليداتك. حسبي الله ونعم الوكيل. هضرتك حلوة، الله ينوركم، الله ينورك امي زهره. والله الا حلوة، لما كنتوش نتوما الله يجعلك امي زهره. والله الا حلوة بزاف. معنا امي زهره، الله يرحم لك الوالدين. صوريني معاك. يا معاك. ولادي كامل، ولادي راكم خوتي بابي. سيدي ربي عاوني على وليداتي. سمعتيها كون ما عجبكش الحال. فوزيه، فوزيه، شعله شعله. بغيت نقول كلمة وحده للعاقات، هذا اللي بغيت نقوله. راكم كتعرفوا كلامي فين كيمشي. ام زهره قتلتوها وهي بالروح، ام زهره عندها ولادها. شتي ام زهره الشعب ديالها هو ولادها، الناس اللي كيبغيوها هما ولادها، وعارفين قيمة هاد الام، عارفين شنو معنى الام، عارفين شنو معنى الامومة، عارفين شنو المعنى ديالها. اما نتوما الا قتلتوا امكم، حنا بعدا من زهره مازال حيه، والله يخليها لينا بركة. ولكني شنقول لكم، راه خطره اخرى ما ينفعكمش الندامة. غير بغيت نقول لكم وياكم، انا بعدا اول وحده غادي نقولها كبنت الشعب، وكاع كنحس شنو هي امي، وكنحس بشنو هي بنتي، وكنحس شنو هي معنى الام ديالي. خطره اخرى راه الا العمر بيد الله، الا مشات امي زهره ماتت وخرجتوا بشي فيديو ولا خرجتوا بدموع التماسيح، انا اول وحده، انا اول وحده غادي نخرج وغادي نعطيكم علاش كتقلبوا. انا اول وحده، حيت دابا راكم شديتوا عزاها، شتي دابا راكم شديتوا عزاها، ولكن حنا كنقولوا الله يعطي طول العمر لمي زهره على عقاد الوالدين. حنا كنقولوا الله يعطي طول العمر لمي زهره حتى تشوفوا فيا. غير بلاتي عليكم، بلاتي اما ما قدانيش، غير بلاتي دابا يكبروا. وانت اللي كتكوني مورا الكاميرا وقتلتي حناك، وقتلتي حناك. انا كنقول نصاب بقات لي حنة، نصاب بقات لي حنة، نديرها فوق ظهري، نديرها فوق ظهري. ولكن تعيي تقولي شي كلمة طيبة من بعد على امي زهره، حيت راكي قلتي وسختي امي زهره. قالت لك ما تجيوش عزيني راه في جداتي باش تعرفيها باغية غير الانفس وباغيه غير راكي تبزبزتي. غير سيري الله يعاونك، راكي تبزبزتي وراكي خديتي حقك في الدنيا ومازال غادي تاخذيه ان شاء الله يا ربي. باش مازال حيت وسخ الدنيا راه فايت، وسخ الدنيا فايت. ولكني راضية من امي، راضية من امي، راها ما تسواليش مال الدنيا، ما تسواليش مال الدنيا. الا قالت لي امي غير سيري ابنتي الله يرضى عليك، ولا غير طحت لامي هكا على يديها، ما تسواليش التصيله المبزبزه، ما تسواليش بوسخ الدنيا، ما تسواليش بامي. اخلاق واداب. وهذه امي زهره، امي زهره انت فرحانة، راكي بحال الوالدة ديالنا. راه منا، راه منا، راه منا، راه منا. والمركب راها فايته، شتي راه فايته المركب، وفي نص الطريق ان شاء الله يا ربي. اللي كنهضر عليك المولا الكاميرا، امرت المصور غادي تقلب بك في نص الطريق وما تنفعك ندامه. تحياتي لخوتي القنوات. شكرا شكرا شكرا. يا الله. الله يحفظك امي زهره. امي زهره العزيزة، الام ديالنا حسن، شي كلمة لوليداتك المغاربة كاملين اللي متضامنين معاك. قناة بيجي عمرهم الله يا الشوال كامل على ولادي راه حاجة. وين امي زهره؟ انت راه بركة. علاش؟ علاش انت بركة؟ تبارك الله. عندك والديك؟ عندي غير الوالدة، الوالد الله يرحمه. شحال الله. ضروري. ولا بركة وصافي. انت راكي بركة، وديما كنقول حتى في القناة ديالك كنقول شي ديك السيدة ما عارفاش بالقيمة ديالها، هذيك مراة مباركة، هذيك خصكم تصبحوا عليها وتسخنوا لها ميها وتقربوا لها ما فهمتش والله ما فهمتش مع الاسف. تلاقيهم بالرضا، تلاقيهم بالرضا.